بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. اليوم ان شاء الله راح نحكيو على موضوع جد هام اللي هو كيفية تحديد نوع المحرك من خلال قراءة الرقم التسلسلي، يعني اترافير لو نيميرو شاسي راح تعرف واش من المحرك عندك. يعني ماشي ناخذوا يعني كاع المحركات، ناخذوا بعض المثال او مثالين اللي شفنا باللي فريمون راهم دايرين مشكل. يعني كاين ناس شرات سيارات ذات محرك 1.4 هو 1.6 مثلا، ولا الكونترير. يعني راح نشوفوا ثلث ولا 4 محركات ان شاء الله نسيو نبينوا ونبسطوا باش الناس يعني ما تطيش في الغلطه. فوالا عندنا ان اكزومبل هنا تاع النيميرو دو شاسي. يعني كيما هو معروف، يعني النيميرو شاسي فيه 17 كاركتير. احنا ناخذوا لو 6 اي لو 7، يعني السادس والسابع، يعني يكونوا احرف ولا ارقام ما يهمش. دونك راح نشوفوا نوع المحرك هذا. كيما هذا يا لو 8 اف. لو 8 اف كي تلقاو 8 اف 8 اف اكس ولا 8 اف اش ولا ما يهمناش، هذا لو 8. نشوفوا هذايا لو 6 اي لو 7 لو 8 اف. هذا كي تلقى لو 8 اف هنا راك في محرك 1.4 ايسونس اللي معروف في تي 95 ou bien 98 chevaux. Donc 8F, c'est le moteur 1.4 essence VTI. 95 في 207 و 98 تلقاه في 308 اللي معروف بالVTI. وكاين محرك واحد اخر اللي يشبه له، يعني في 207 كاين في 207 كاين في الار سي زد اللي الناس ما تعرفوش، اللي هو لو 5F. دونك تلقى هنايا لو 5F النيميرو تشاسي 5F. دونك هذا محرك 1.6 ايسونس. كاين ان اوتر موتور اللي هو 5F ثاني، بون هذا 120 شوفو. كاين ان اوتر موتور اللي هو 5F لكن فيه توربو 1.6 ايسونس تي اش بي اللي معروف بالتي اش بي 156 شوفو ولا 163 شوفو اكسيتيرا.